صباح الخير. وجع خبرتنا من الصباح والعصر، بعدنا خلينا نرجع. صباح الخير، صباح الخير، صباح الفوز. لين فايز. صباح الفوز. طبعا نمنا هيك باعلامنا والله، شوفوا من قد ما فرحانين بالاعلام نمنا. الف مبروك. وقعدت لقيت هذه يمي بس باع الكاكاو، باع النوت، باع الترافه، باع الترافه، باع النوتيلا. شنو هالجمال؟ شنو كم شنو الترافه؟ شوف الترافه. ايش فيك حياتي؟ خلينا نتغزل بيك. صح حبيبتك مريضه. ايش فيها مريضه حبيبتي؟ مسخنه. مسخنه. يراد لك كيكة وابو ال500. كلش كافي. ايش جاي تشرب؟ شنو؟ شاي. جاي يشرب شاي. زيوني. حياتي. شنو؟ شو تردين؟ كنكاكي. راح اسوي لك تشريبه مال فاتشه. اخيرا وصل الطلب. اعطيني كاكاو يا اخي، اعطيني كاكاو. واخيرا وصلت طلبية وينه؟ اعطيني مال عبود وينه؟ هاي شنو هاي؟ نختار سنة كاكاو فلوسك بالكاكاو تطلع. شركات جاي تنزل وتقلد عسل وينه، تريد تقلد عسل وينه. فنزلت لكم، شوف الشركة سوت لكم تحديث جديد، اول ما تفتحه تحديث، هذا التحديث الجديد اذا اجاكم الباكيت هيك بيه حلويات يعني هذا عسل وينه. هذا التحديث الجديد متروس كاكاو هيك. عبود وصل الطلب مالك. ها؟ والله وين العسل؟ اي والله افتح عبود، خل شوف. افتح حلويات. طبعا عسل وينه فاتح شهية ومقوي عام. عسل وينه شوف منشط عام ومسمن وفاتح شهية، يحتوي على مجموعة من الفيتامينات. عوف الكاكاو، تعال عوف الكاكاو، باقة الكاكاو، عوفي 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 قبل جاي. شوف عم سويتوا لنا شركة. اي حصل كاكاو. انت ايش تردين؟ ها شو تردين؟ هم تردين عسل؟ عم سويتوا لنا من طرقه على شركة. ارجع عوفي عوفي ابويا بابا. الشركة سويتوا لنا من طرقه، تحديث الجديد كله مشاكل. عسل وينه فاتح شهية. عوفي انت تعال تعال باخذ العسل، تعال. وين راح نشرب ذنبي؟ عم حق عليه اخوي اذا يوميا، بس بقى اذا يوميا يجيب له. شوف شنو احنا ضعاف؟ مو مال علاوي ليش هيك؟ خلصنا خلصتي مو زين هيك شو قاعدة يعني ابوي عليوي. حيدر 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 وينك؟ تعال شوف بناتك، تعال تعال شوف. اوكي اشرب، تعال وينك؟ اطلع بس اطلع، تعال تعال شوف. كان العسل كيله بتوه وصل. بابا ما عايز اتاكل انت طب. يلا تعال تعال يلا ودي، يلا وين روح جيبه، روح بعد عتل راح ياكل البيت. كل هلا بيكم اليوم الولد ببيت رشيد. دوم للخطار يضحك لا يمل ولا زهق، واللي راد الزله بيهم ما يحط. هاي بقلبه عسل ويني ما بي اي اضرار، لا ياثر على الكليات، لا ياثر على معدتك، ما ياثر على اي شيء. وعلاوه اخوي صار له بالسنة تقريبا يستخدمه، وهاي الفوائد مالته، وسعره 25,000 وتوصيل مجاني لكل المحافظات. هسه خليكم حسابكم وروحوا طلبوا، وهذا بضمانتي، عسل ويني بضمانتي. وصلها وهق كلهن العافيات عندهم ذولا يا خلفة رشق، كلهن العافيات عندهم ذولا يا خلفة رشق، ما بيهم واحد مو ثاية، ما بيهم واحد مو ثاية، ما بيهم واحد مو ثاية. يقول الحكي كلش حلو لو واضح ومبين، الحكي كلش حلو لو واضح ومبين، الحكي الراد لمدارات مو هين. الحكي كلش حلو لو واضح ومبين، الحكي يراد له مدارات. مو عم ابو سرحان هوس علي، وهاي رايتها منكم، راح اخلي لكم حسابه، اريده هسه يطب 100 بثواني، ما اريده يطول، وادري بيكم ما تفشلون. لا باس اذا عبر 100 تدلل، وعبروا 100 تدلل ابو سرحان. يراد له مدارات مو هين، روحك روحك تفتره لو لاقت زوين، روحك تفتره لو لاقت زوين، وعبودي ونسك بستور، عبودي ونسك بستور، عبودي ونسك بستور. وين لا ما وصار له 20 يوم هنا ويريد يروح لأهله، وجاي يودع بزوين. شنو بعد ما ترجع؟ تحسب الحساب ريوق على 3000 في شهر صار 300. ما في دوري ما في بطوله. لا هو عبود لا تروح، والله احنا نشتاق لك ونحبك، تظل هنا، تظل هنا يم زوين ما تروح، زوين يظل يبكي بوحده. بعد ما بطولة ما بطولة ولا خلصت. كاس العالم ده جابوه شهر قبل ضربوه شهر في على 2000 مليون. تريد تبقى هنا؟ عشينا وتبقى عاد يوم علينا عشي ولا قام شمالها. وين وين ليش؟ ايش بيك؟ منشورة من المطار. يلا عشينا؟ عشي؟ ويبقى هنا شرب. الفقريات كلها عبود. بيناتنا عباس. يا ابوي كثران الميزاني. ليه؟ ولك تذتها؟ ولك تعرف؟ يوم حقوز وين تعزمني؟ ولك غير انا خطار. ولك يا خطار، الخطار 3 ايام. ولك 6 احنا ولك سنة. اول يوم، ثاني يوم هم خطار، بعدين هو يصرف وياكل ويشرب. صار لي شهرين ولك 20 يوم اعطيك. يوم ما انا ما اخذ، انت عزمني. انت عزمنا. قول يوم ما ارجع. يلا جيب زرزور روح. يلا زرزور يرادك. الى 10 لك مقبلات ب 15. بيش ودينا صينية كباب. يلا شو تريدون؟ عمي اي شيء يطلع منك. همبرجر. اي همبرجر. ساعد على التمن. ساعد على التمن وين ما كذا. يلا جيبوا لنا همبرجر. مشتهي لفه صاج، وعمي شكو واحد يتابعني مشتهي لفيه صاج. مشينا لفه صاج، مشينا خلينا نروح ناكل لفه صاج؟ صاج يلا مشونا. يلا اليوم على حسابنا. اليوم على حسابك. عم نجمع. صارت فيها تجميع، الشغلة تبت. خويا اروح ليه؟ لا جمع لها. ثم ولا طيب باص روح ليه؟ طيب روح ليه؟ ما تروح غير تعشينا. عباس ما تروح اذا ما تذب ال 20 يوم. ولك عيب منها، ولك عالم ولك 20 يوم ياكل ويشرب ويريد يروح ولا بوش ولا ما تروح بعلي. يلا خل نروح. يعطي بوكسي يعطي بوكسي.